طيبة كبد معه؟ لا خلص كده ببلش كبد نص ساعة خلص. النصيحة الأولى إنه خلصوا من كل المواد الثالثة، لأنه السنة الجاية الثالثة خطة جديدة. هذا اللي شايفينه هلا صعب يطلع 10% من اللي جاي. إذا تبعتوا الجداول اللي طلعت كانت عم تتنافس من كم يوم والرابعة الأول والثالثة. فنصيحة شو عندكم المواد السنة الأولى والثانية والثالثة خلصوها في الفصل وطلعوا على الرابعة وصدقوا حالكم طلاب طب من أول يوم بالفصل. هو تطلع الامتحانات يعني مو أكثر أسبوع 10 أيام تتذكروا كل طلاب طب. بدكم تعرفوا أكثر سلوا طلاب الرابعة. صحيح إن المساكين أخذوا الصدمة الأولى. بس صدقوني راعيتهم كثير يعني. السنة الجاي ما عاد في مراعاة. ممكن ما يكون في حدا يعرف يراعي أصلا. يعني المراعاة راعي بيكون فهمان اللعبة كلها. فما كثير في حدا فهمان اللعبة كلها أو أنا ماشي. فلذلك من أول يوم بالفصل صدقوا إنه أنتم طلاب رابعة، طلاب طب. أول مرة في تاريخ كلية الطب يصير في دوام بالمشفى مثل العالم الخارجي. قالوا طلاب السادسة وما فوق يعني الدراسات إذا قديش بالنسبة منهم اللي يداوم بالباطنة ولا بالجراحة ولا يعني ما عدا التوليد والجلدية اللي هو دواء على راسكم ما تبقى عشان ما حدا يداوم. فهلا صار في عندك دوام وعندك فرصة إنه تتعلم. حاول تتعلم مشان مو بس تتخرج دور على مين يضرب إبرة لأمك أو أبوك أو أختك أو أخوك وأنت متخرج من ساعتين. ولا تضحك إنه هي الحقيقة وهذا هو الواقع. كانوا فكر السنة الماضية بالحكي أنا بتحداكم أي حدا من اللي تخرجوا سنوات ماضية كنت تسألهم سؤال واحد بعد حفل التخرج. هلا صار معك هذا الصديق ورحت على البيت لا سمح الله حدا من أهل البيت مغمى عليه شو بتعمل؟ شو الجواب يحجزكم؟ اتصل بالدكتور. فإنه هذا هو الواقع. زمانه كمان بمعركتي الشديدة اللي لقيتوا كلكم ضدي فيها وغيركم واللي قبل إنه تطوير المنهاج وطريقة التعليم كان في اجتماع برئاسة الجامعة والأساتذة كل رؤساء الأقسام المعارضين مو بالسياسة يعني كلياتهم ما بدهم هلا بصراحة ما بدهم لسببين. يعني كلنا نخاف من التغيير والسبب الثاني انه يعني هالراتب اللي عم تعطونا اياه كلياته يعني ما تكفي ربط الخبز فبدنا نشتغل زياده. فكنت بس سؤال طبعا كانوا بيتفاخروا انه طلابنا من الاوائل برا لما يطلعوا. ما بيعرفوا انه هدول يطلعوا من الاوائل هو جهد شخصي 90% اكثر ما هو جهد الجامعه والكليه. هن بيعرفوا بدهم يعطوكم. فكنت اسالهم سؤال واحد بس هو نفس السؤال. هلا كلياتكم موجودين هون مين منكم يسترجي يبعث ابنه لعند طبيب وقع له على شهادة التخرج من 5 دقائق؟ أكيد ولا واحد. تذكرت النكتة تبع الطيارة طبعا بتعرفوها في كلية هندسة خرج الطلاب صمموا طيارة
فكانوا طلبوا من الأساتذة تبعهم يطلعوا فيها، رفضوا كلياتهم إلا واحد قبل يطلع فيها. سألوا إنه ليش رفضتوا؟ ما إحنا واثقين فيهم. الثاني هذا اللي طلع إنه أنت ليش واثق فيها؟ قال لا، واثق إنه مستحيل تطلع. رجعكم أنا ما لي مصلحة مع حدا فيكم سوى محبتي لكم ومع خوف إني أمرض مع أجيب واحد منكم أو ابني أو حفيدي إذا قدرت أشوفهم أروح أتكتب أشوفهم وأخذ عن حدا فيكم. ضميري يقول لي إنه بدكم. عندكم فرصة إنه تطلعوا من السنة السادسة أطباء فهمانية. الدوام صار إلزامي، موضوع حضور وطريقة الامتحان صارت عادية. بغض النظر عن أكيد عم تسمعوا إنه في ثغرات وأكيد في ثغرات، لأنه يمكن هي الدكتورة ريم بتعرف إنه في وحدة ما بتستفسر، بتشتغل على كل الجبهات، ما في تعامل، ما في رغبة بالتعامل، فأكيد بيطلع أخطاء. طبعاً الأخطاء بتتحمل كلها برأيي وأنا جاهز، ما عندي مشكلة، بس مع الزمن رح تتطور الأمور أكثر وتصير أفضل. عندك إمكانية إنك تتعلم، بتروح على هالمشفى ما بتلاقي. هلا صار عندك دوام هالقد، ما لقيت استاذ معك حق تفوت لعند رئيس القسم وتجي لعند عميد الكليه وتقول له انا رحت على دوامي ما لقيت حدا يعلمني. لا تتنازل على عن هذا الحق، لا تتنازل عن عقلك ولا تتنازل عن حقك. في منكم كثير صار معه انهم اخذ الشهاده وبكره بتعلم بعدين بتعلم. بس صدقا موقف واحد بس بحياتك يا ريت تنتبهوا منيح، موقف بحياتك لحدا قريب عزيز صديق محب بتحبه وما تقدر تعمل له شيء يعادل كل الدنيا بما فيها. مثل اي كريه حمراء بتطلع سمراء ونحولها الى كما حكينا الى بيروقين، تتحول الى بيروقين نتذكر آخر شيء البيروقين لأنه غير جوال غير مقترن غير مباشر لا يستطيع أن وعليكم السلام ورحمة الله. على فكرة وأنا عندي كل هدول عم حضر لهم أسئلتهم وقاعد وهلا قبل ما أجي حضرت أسئلة الرابعة وبكرة الأشعة الخامسة وهلا راجع طالع من هون لكمل الامتحانات الرابعة والخامسة. طيب ولأنه لا يستطيع غير ذواب في الماء لا يطرح في البول ولكنه يستطيع عبور الحاجز الدماغي الدموي خوفا وأذية الدماغ. خوفا من هذه الأذية يحمله الألبومين وينقله إلى مصيره الأخير وهو الكبد. في الكبد عندي 4 خطوات كنا بنتذكرهم اللي هي الأرتيك قبض، ثاني شيء القرن نحط داخل الخلية 2 القرن مع الجلوكورونيك صار بيروبين ذواس بالماء مقترن مباشر يطرح بالبول لا يعبر الحاجز الدماغي الدموي. هذا البيروبين الخطوة الثالثة اللي بتعملها الكبد هي نطلعه برا الخلية للقنيات الصفراوية. بعد القنيات الصفراوية بروح إلى الأمعاء عن طريق طبعا القناة الصفراوية الجامعة ويوصل للأمعاء. بالأمعاء بصير في عندي شغل مع الجراثيم. هذا البيروبين المقترن بتشيل منه الجلوكورونيك أسيد الجراثيم تعمل عليه شوية تفاعلات مش ضروري تعرفها بتحولها لمجموعة مركبات. المجموعة المركبات اللي بتطلع هي إلى حد ما ذوبابة في الماء وبالتالي يمكن امتصاص البعض منها. إذا لم تمتص فهذه المركبات ستخرج في البراز وتسمى ستيركوبايلينوجينيز مولدات الستيركوبيلين وهي المسؤولة عن لون البراز. إذا امتصت فستدخل إلى الدوران الدموي لتعود إلى الكبد ويطرحها من جديد فيما يسمى الدورة المعوية الكبدية للبيروبين. هذه المادة إذا امتصت فهي ذوابة بالماء فيمكن أن تطرح في البول. والحقيقة اليورو هي الحالة اللي نسميها يورو
هي المسؤولة الأهم، لأنه في كثير عن مركبات ثانية تعطي لون للبول. هذا الدورة طبعا باقي أو مرة ثانية وهكذا. شرط وجود اليوروفايلينوجين بالدم. أهم شرط شو هو؟ أهم شرط لشخص ما لكائن ما إنه يوجد يوروفايلينوجين بدمه وبالتالي بالبول. شو رح نحكي لحالنا؟ شو قلتي؟ لا، عم قول شرط وجوده مو شرط غيابه. يوصل معه سلامة قنوات صفراوية. وجود البيروتين مباشر. سلامة سبيل الدين. شو غيره؟ برافو. هذا هو الشرط الأهم. ليش هذا السؤال؟ ليش هذا السؤال؟ مثلا غير الطفل مثلا نشوف سائل الدماغ الشوكي ممكن يخوي بيروتين. قلنا ان البيروتين لا ينتقل لا يرشح عبر الحاجز ولا البطينات ولا بيوصل لسائل الدماغ الشوكي. شفتوا انه البيروتين حتى يتحول من البيروتين بده كثير شغلات. ممكن يكون فيه بالسائل الدماغي الشوكي بيروتين او يوروفايلينوجين. ملهم عم يقول له لا، هذول الانزيمات موجودين فقط في مناطق اللي فيها جملة شبكية وطنية وهي غير موجودة. لا يمكن، أنا ما سمعت موجود ولا لا. هو بالحالة السنة موجود. أنا سؤالي هل يمكن أن يوجد؟ لا، لأنه لا يعمل بالحالة. لا ممكن، بس لأنه أي تفاعل ممكن يصير، بس الأنزيمات ما هي موجودة، الأنزيمات بس بتسرع. هاي الفكرة الأساسية. شو وظيفة الأنزيمات؟ شو بتشتغل يعني؟ شو بدي بطاطا وطلع شو بتشتغل أهم شيء؟ أهم شغلة للأنزيمات شو يتحرك؟ يعني عمليا شو بصير؟ تفضل تمشي على الكورنيش. عمليا شو بصير؟ شو يعني يتحرك؟ الانزيم لحاله ولا جسم ولا الانزيم ومواد ركيزه وقاعدين بالشارع. بالعكس شايفهم ولا شايفهم شو بده يشتغل الانزيم؟ شو يعني يتحرك؟ يعني بالنتيجه شو بصير؟ طب هلا اذا انت ماشي على تمام وجيت انا دفشتك شو بصير؟ قلت له وقع في شيء بصير. شايفيني سوبرمان دفشه خفيفه. ما بيهمني شو بتصير. شو بصير فيك لحتى تترك في الحاجه؟ ليش تترك في الحاجه؟ طب هلا اذا طابت وضربتيها رجلك كمان تتدارك حالها شو بصير فيها؟ تمشي بلطف بسرعة. والانزيم شو بيعمل؟ بسرع التفاعل حتى تسرع الشغل. يعني هلا قدرت انا ارشد بدون ما تكوني موجودة. طبعا بقدر اضرب طابة وانا موجودة حتى سرع الشيء مش لازم يكون موجود اصلا. تمام. الانزيمات مثل ما قالت وينها؟ اسمك؟ يولعون. الانزيمات تسرع التفاعل الممكن اصلا. وبالتالي اي تفاعل في الكون اذا تركته لوحده
زينين، جزء زينات. بس شو بتكون الكمية والسرعة قليلة، تعتمد على شو؟ على كمية النزف. وبالتالي كل ما كان النزف غزير راح نشوف اللون البني واللون الاصفر واللون المخضر اكثر. هي من احد العلامات المهمه لتمييز حاله النزف القديم عن الجديد، النزف عن الالتهاب، النزف عن كذا. كثير اشياء ممكن تشوفوها لما تدرسوا عصبيه ان شاء الله. تمام؟ هلا مثل ما حكينا امبارح انه اليرقان هو عرض لمرض اسمه فرط بليروبين الدم الذي يمكن ان ينجم عن اسباب كثيره جدا. وين ممكن يصير في عندي خلل؟ هي اللوحه تبع كل البليروبين من ولادته الى اخر محطه من محطات حياته يطلع برا الجسم. وين ممكن يصير في خلل يؤدي الى زياده البليروبين؟ شو يعني مثلا هون انسداد الامعاء مثلا؟ انسداد الامعاء بيعمل بليروبين؟ اذا مو كل شيء، نحدد. تفضل. اذا اول شيء فرط الانتاج، خلينا نقول، لانه الانتاج مش بس كريات حمراء عشان ما تلخبطوا، ممكن محلات ثانيه مثلا مايوجلوبين، شو ما كان، هلس عضلي، تمزق عضلي، امراض وراثيه عضليه، امراض مكتسبه عضليه، ممكن تنزل المايوجلوبين يصير نفس الحكايه. فاذا هذا كله بنسميه فرط انتاج، وهو يحدث قبل الجمله الشبكيه البطانيه. بعدين ان الخليه الكبديه شو بتعمل؟ ثلاث شغلات. اذا يا نقص قبض، يا نقص قرن، يا نقص افراز وطرح خارج الجسم. هذول هم الاربع اليات لحدوث فرط بليروبين الدم. هلا بعدين شو بتحط تحته الاسباب؟ عبي قد ما بدك، فيكم تسالوا الاستاذ الهضميه عن الاسباب اللي ممكن تعطوه تحفظوها. انا هذا تعمل لي الاسباب. اذا كان مرض وراثي من هدول هيك اضراب حلوين موجودين عندكم بالكتاب لازم تعرفوهم لسبب بسيط، مش لانه الكتاب ولا لانه مخطرين، مشان التشخيص التفريقي تبعهم. حطيتهم بالكتاب كل واحد في تشخيص تفريقي صغير وبسيط ممكن تميزه عن الامراض الخطيره المختلفه الاخرى. لو دخلنا اكثر للخليه الكبديه وعندنا الصوره مثل ما شفناها، راح نلاقي مثل ما حكينا اول شيء في عندي انتاج لنقيض عظم او للكريات الحمر يتحول الى انكونجوجيتد بليروبين، يروح على الكبد يقترن كونجوجيتد بليروبين وبينفرز لبرا. هاي اللوحه بتخليني اشوف شو هي كيف تصنف اليرقان او فرط بليروبين الدم او اليرقان كشيء قبل كبدي. قبل كبدي اي شيء يصير يؤدي الى زياده الانتاج. شيء ممكن يكون كبدي جوات الكبد. جوات الكبد عندي نقص الابتيك والقبض، وهي الاسماء موجوده عندكم كثير. في متلازمه رح نوقف عندها، اكيد اخذين بتعرفوا عنها بس نحكي عنها بعد شوي، اللي هي اليرقان الغريزي عند الوليد، واللي لها اسباب مثل ما شايفين محطوطه هون، نقص القبض، ولو شفناها بمحل ثاني نقص الكونجوجيشن ايضا موجوده، هلا نحكي معكم عليها بعد شوي. هذول كلهم اسباب داخل كبديه ممكن ينضاف لها مثل ما تشوفوا بعدين التهابات الكبد او اي شيء بيخرب الخليه الكبديه. ليش؟ عشان افهم الحكايه. لما تخرب الخليه الكبديه ليش بصير يرقان وزياده في لون البول؟ عشان ما يقول لي كرم نقص قبض. يعني اول عرض، اول علامه بينتبه لها مريض التهاب الكبد مش الالم، بقول لك صار لون بولي غامق. لا بس عاملين قاعد تحكي لو جمله وحده كنت خليكم تقولوا بالبول. غير المباشر ليش بصير يزيد بالبول؟ هذا يطرح بالبول. اوكي؟
زاد المباشر ليش؟ لما تخربت الخلايا جوا شو في؟ الروتين مباشر. كان مجهز لوين يروح؟ على الصفراء. خرب لوين بده يروح؟ على الدم، وبالتالي يروح على البول. تمام؟ يعني هدول الآليات بدكم تفهموا مشان بعدين تعرفوا اليرقان اللي عند شخصك عند مريضك من وين جاي مشان تتوجه، لأنه الاختبارات الكيميائية هون لا تشخص وإنما توجه فقط. هي بتقولها كثير، ما بتشخص أبدا. الاختبارات الكيميائية الحالية ما بتشخص أبدا أمراض الكبد، وإنما تشير إلى المكان وبتقول لك شو الاستقطاع الاقتصادي الموجه التشخيصي الوحيد اللي لازم تعمل. الشكل الآخر مثل ما حكيناهم، الشكل الآخر من اليرقان هو ما يسمى اليرقان الركودي. اليرقان الركودي ممكن يكون شايفين داخل كبدي وخارج كبدي. خارج كبدي كلكم تعرفوا أي شيء بسد القنوات الصفراوية، والمعروف والمشهور كثير ورا رأس البنكرياس. هو التظاهرة الأولى له هي اليرقان الانسدادي اللي يكون في ارتفاع البيروتين المباشر والكلام الفوسفاتيز نشوفها بعد شوي. بس الحقيقة لما نوصل لهون يكون باقي للمريض سكر الضوء الله. طيب هلا في اشياء ثانيه جوات كبديه. شو يعني جوات كبديه؟ مثل ما تتذكروا ان الخليه الكبديه تخيلوها لا علميا انه خليه قاعده على يمينها في ساقيه للدم وعلى يسارها ساقيه للصفراء. تمام؟ طيب تعال نتخيل، تعال الكلام ملهم ورامي وايضا تعال هي خلية وهي خلية. تمام؟ يفترض على يمينه يكون في مثلا صفراء وعلى يساره أنا دم. أنا ما راح يصير لي شيء لأنه افترض، فنخلينا هون. لنفترض صار عندي التهاب. شو هي علامات الالتهاب الأربعة؟ حدا في شيء؟ شو هي علامات الأربعة؟ ما في شيء اسمه توسل، ما هو علامة التوسل. وزني أبدي الباقيين يصطفوا فيه انتو وأيضا صمون وأدخلوا. أنا عم بدي الوزني. شو يعني الوزني؟ يعني إذا تاخذ مساحة حجم أكبر. أنت ثابت فريد أنت وياه خليها كبيرة، شوف فرضوا بعضهم، فرضوا شو رح يصير فيه؟ بدك تفرض هي فيها رجعة. انت وياك بدك تفرض لتوصلوا لعند بعضكم. يلا شو رح يصير؟ شلون بدكم توصلوا لعند بعض؟ ما دخلنا، يلا كملوا. هيك بصير بالالتهاب. بالالتهاب الطليات الصفراوية شو بصير فيها؟ بنسد. هلا قديش هذا له علاقة بمكان المرض، حجم الخلايا وشدة المرض وإلى آخره. فإذا الالتهاب بعد شوي سيتحول إلى ركودة صفراوية. هدول هلا بشرح لكم ليش. هلا بالعكس يعني يوم ذكى ويوم عليه. هاي القناة الصفراوية شو حاملة جواتها؟ شو فيها الصفراء؟ غيره أهم شيء مع انضمام. شو وظيفة الصفراء؟ على عيني غير استحلال التصوير وهضم وامتصاص، كله من هضم والامتصاص. غير هضم والامتصاص شو وظيفة الصفراء؟ علي صوتك شوي، وقف هيك شوي، وقف. طلع شو؟ سموم، مليانة سموم. تمام؟ والأخ آدم كثير حباب وبحب يصرف هالسموم، بس فجأة
وقفت بوشه وبطلت خليه يصرف، شو راح يصير فيه؟ هو شو بصير فيه؟ يبلش شو؟ يسرد يوما لك ويوم عليك. بعدين هو بيقدر يتحمل كل هدول، يبلشوا يتسربوا لوين؟ لعند الجيران، شو بصير فيهم؟ التهاب. تمام؟ هذا الحكي لتقول شغله، لا تتوقع بحياتك انه بيعلموكم انك تلاقي مريض جاي لعندك عنده التهاب صرف، ولا تتوقع بحياتك تيجي لعندك مريض عنده انسداد صرف. هلا بعد شوي رح تدرسوا تحفظوا كلياتكم انه التهاب الكبد بشخصه ارتفاع ALT، والتهاب انسداد الصفراء بشخصه ارتفاع الفوسفاتاز الكلويه والجاما جي تي. هلا رح اشرح لكم اياها. تمام؟ فصوره بسط، اجاكم واحد مرتفع عنده هذا وهذا، شو معه؟ والله كل حكي الدكتور غلط وغلط. لا حبيباتي، تعال نفهم عندي القابلة. هيك بدكم تتخيلوا، خليك عندك، بدكم تتخيلوا أمراض الكبد كلها بلا استثناء، ولا أحب الغوص بالأسماء لاحين تحفظوا بصل أجنبتكم. أي مرض كبدي تظاهراته وأعراضه ومشاكله إما أن تبدأ بالالتهاب يعني تخريب، أو تبدأ بالانسداد من عند ملهم، أو من عند ملهم. تمام؟ مثل ما حكينا من شوي، أنا هلا بس يبلش الالتهاب، يعني أول ما تبلش الفيروسات والسموم، طبعا الالتهاب سمي وفيروسي وكيميائي ومدري شو كلكم حافظينه من التشريح المرضي وغيره وغيراته، هدول الأسباب كلها رح تخرب خلايا. تمام؟ في هالمرحلة الأولى لن يأتيك المريض ما عنده شيء. التهاب الكبد بيكون واصل لمراحل كثير كبيرة ليبلش إذا انتبه إنه لون البول غامق، وبعدها بتبلش الأعراض والعلامات الثانية اللي هي الوجع والأشياء الثانية. فبعد ما يصير الالتهاب رح يصير مثل ما حكينا، رح امشي أنا كالتهاب لوين؟ لعند مين؟ لعند الانسداد شوي شوي. إذا ترك المريض بدون علاج وتطور المرض فحكما سأصل إلى نقطة هون. تمام؟ وبالمقابل أي حالة انسداد أو ركودة صفراوية ستؤدي إلى تراكم السموم اللي حتبلش تخرب الخلايا، يعني التهاب، وبالتالي الركودة رح تمشي باتجاه الالتهاب اللي ممكن توصل لنقطة يكونوا اثنيناتهم سوا الأنفاق، اثنيناتهم سوا ويجيك المريض. هلا المشكلة وين؟ جاءنا محلها لن يأتي، لا مو محلك، هون السماحة. لن يأتيك مريض لا عندي ولا عند ملهم، هيضل ما تنتهى بحياتك. ممكن يجيك مريض عنده التهاب ووصل لهون، أو مريض عنده انسداد ووصل لهون، ممكن تبلش الأعراض. فدائما أمراض الكبد متداخلة بأعراضها وعلاماتها وقياساتها المختلفة. لذلك دائما الصورة السريرية مع التحاليل سوا حطهم ببالك حتى تقدر تشخص. هلا شو بصير بالروبين بالحالات المختلفة اللي حكيناها من شوي؟ هي الحالة الطبيعية أو السوية اللي عندكم هو إنه البلاد بالدم في عندي الروبين بيطلع جزء منه بيروح على الخلية، وجزء بيضل بالدم بالخلية الكبدية قبض قرن افراط، وبيروح مثل ما حكينا بيروح بايلينوجين او سيركوبايلين. تمام؟ نجي للحالة الأولى اللي هي حالة زيادة إنتاج، انحلال دم، شو ما كان سببه، فقد دم، ثلاسيميا، سيكل سيل ديسيز اللي هي فقد الدم المنجلي، فوال، فيكم تعرفوا أجمل أكيد حافظين أكثر مني والله العظيم. هلا زاد الإنتاج. تمام؟ الكبد جهز حاله ليعمل هالقد، بتزيد الساعة تبعه هالقد. تمام؟ بس رح يضل في عندي زيادة مباشر، أما المباشر فرح يزيد. لما بيزيد رح ينزل على الصفراء وعلى الأمعاء الكميات أكبر. تمام؟ البيروتين المباشر مش بدوب بالمي، يعني فيني امتصه
وبالتالي راح يرجع على الدم، وهو الموجود بالدم وين ممكن نلاقيه؟ بالبول. شو بصير بالبيليروبين تبع البول المباشر؟ يرتفع. غير المباشر بالبول إياك يوصل. تمام؟ هلا بتدخل تعمل لي قصص روايات كانت تجيب لي الا اذا كانت حليه خربانه وقتها تظبط باليوروبين كلها. تمام؟ هلا شو بصير باليوروبايلينوجين بالبول؟ رح يزيد التكليف اللي عم تروح على الدم اكثر. تمام؟ البيليروبين غير المباشر ايضا سيرتفع لانه التكليف، بس الحقيقه اكثر شيء بهيك حاله هو رح يرتفع غير المباشر لانه المعمل عم يزيد والسعة الكبدية إلى حد معين ما ممكن تتجاوز. واضح؟ هلا ليش بصير فقد دم الحالة؟ حكينا كلياتها وصرنا نعرف نميز بين الاثنين. الحالة الأظرف هي إنه جلبة شو بصير عندي؟ ما في أفتاك. بطلع على المنظر بتقارنوا نهاية. طبعا هذا الجلبة رح يجيك تقيس البيليروبين تلاقي البيليروبين غير المباشر عالي جدا. طيب وهون عالي جدا، كيف الفرق بيناتهم؟ المباشر بالبول. انه هون عاد ممكن يصير صفر حسب درجة الحالة، بس نادرا ما يصير هيك، بس ممكن المهم بالاخير قياس البول والبيليروبين ولون البول. لون البول هون كيف بيكون؟ مقارنة مع هون غامق جدا مقابل هون. لون البراز هون كيف؟ بالمقابل هون شو؟ تمام؟ هلا الحالة الأخرى اللي بنشوفها أخي لا في uptake بس ما في conjugation. بفوت الأخ وبيطلع مثل ما هو. أي أخطر هي ولا هي؟ هي ولا هي؟ تمام؟ ليش؟ عم يرتفع غير المباشر وبالتالي بخاف على الزمان. البول فيه بيليروبين هون، لون البراز واحد، لون البول تمام. هيك بدك تفرق بين كل هالقصص. اليوروبايلينوجين صفر، مع تعطيني حالتين بصير فيها اليوروبايلينوجين صفر بالبول. صور لك صور بس استنى ما يخلصوا في الصورة. انسداد الأمعاء. مين قال انسداد الأمعاء؟ مين قال انسداد الأمعاء؟ الصفراء؟ عم نحكي لهذا هذا سبب، وغياب الفلورا سبب، وانسداد الصفراء لما يكون في عندي يوروبايلينوجين. لون البول كيف يكون؟ هذا شوف. طيب نيجي للحالة اللي بعدها، عفوا اللي هي حالة دوبل جونسون. كنا شايفين عندي كونجوجيشن بس ما بيقدر يطلع برا الخلية، فبيتراكم جوا الخلية وبعدين يرجع مرة ثانية على الدم، فرح يرتفعوا الاثنين سوا. قارنا مع الحالة اللي قبلها، لاحظ ما في هيك شيء ولا هون. اللي عندي هون انه مرتفعين اثنيناتهم في الدم، وارتفاع شو بيكون؟ مش كثير كبير، ارتفاع بسيط، لانه هيدا بالدم شو رح يصير فيه؟ بالبول. لون البراز شو الحواري؟ الحواري ابيض، حياته لون البراز بصير ابيض. الحوار مو ابيض، الحوار هذا السكيلت اللي بيدهنوا فيه البيوت القديمه الطين. يلا كله خير. هلا هو الحقيقه اسمه كلاي يعني طين، لون طين مش لون حواري، بس كله عند العرب صار. تمام. هاي دوبل جونسون. مين اخطر؟ دوبل جونسون ولا كريغلر نجار اللي كانت؟ كانت احلائيه بالامراض الوراثيه اكثر شيء دوروا الخاص عليه هو كريغلر نجار. تمام. هلا الحاله الاخرى هي لاحظ هون مش عم يطلع من الخليه. هون لا حبيبي طلع من الخليه بس صفراء، في حصاد، في ورم راس بنكرياس، في شيء سكران. بيجرب يطلع الاخ بيلاقي الطريق
مسكر ولا يمكن الهروب ولا اللجوء، فبيرجع مرة ثانية لبلده. شو الفرق بين هاد وهاد؟ كيف بنميزهم؟ طلعوا هاي بيروبين أحلى وهاي بيروبين نفس الشيء، ولا عندي مشكلة ولا شيء مختلف بين الاثنين. تحليل وحيد، بدي واحد تحليل واحد كيميائي يشخص لي الحالة. هلا بدك قلت على فكرة بيرتفعوا بالحالتين بعد شوي. هلا بس اشرح لك ليش بترتفع وهديك تتذكر بالحالتين. أكيد بده يعطي الشحنيات. أكيد بده يعطي في الشحنيات. اختبار أخذتوه بالكيمياء. أكيد بده يعطي الشحنيات. هلا مظهور انه غيره. شو المبدأ؟ مبدأ عندي هون فقط البيروبين لا يطرح، أما هون فكلها ترجع على الدم. شو اللي بالصفرة ممكن يرجع على الدم وينطرح بالبول؟ أكثر شيء كوليسترول ينطرح بالبول. بتذكر سؤال تبع طفل كثير إذا صار الكوليسترول أنتيبيوتيك شو ما كان ينبتي فيه أبدا؟ طيب شو شغلة هيك تطلع وخدتوا عملية حيوية تبعكم تحليل البول. ايه مين هالأملاح هون؟ طبعا أملاح صفراوية. هي ليش بسيطة؟ صراحة مثلا لو حط لها شغلة ما بعرف إذا أعطوكم إياها ولا لا. حط لها شغلة بتصير هيك حلقة. أنا كثير بحبها لونها بنفسجي يعني بتذكرني محمد عبد الوهاب. ليه هي بنفسك كثير هيك وضح فيه. تقياس الأملاح الصفراوية ممكن بالبول ممكن يعطيني فكرة، بالإضافة لاختبارات كثير ثانية ممكن يصير. أنا دائما بقول ركز على التحليل البسيط في الفترة البسيطة مشان ما تعقد حالك تعقد مريضك. بعدين لما تكون بمركز كبير اعمل اللي بدك اياه والاشياء اللي بدك اياها. هذول من كل الاصناف تبع مشاكل البيروبين. إذا قدرت تفهمه تقدر تصنف مريضك وين الخلل عنده وممكن توصل إلى المكان. هلا الاختبارات تبع مشان توصل لعندك ممرض زعلان مني كثير يعني رح تمشيك رسمة كاريكاتورية حلوة كثير. هلا نرجع للحين لحظة. هاي فرجيتكم اياها اول شيء. هلا احنا رجعنا مرة ثانية مع فهم الحاجتين تبعي انا وملهم سوا. هاي الخلية الكبدية واعذروني على الرسم مرة ثانية ماني شاطر في الرسم. على فكرة بحياتي ما رسمت غير مادتين. الرسم الشرط العين والجغرافيا. ما بحب الجغرافيا ما بحبها. المهم هاي خلية هذا غلافة في جواتها شوية شغلات ركز معي وجواتها شوية شغلات وبروتينات وبراتها شوية شغلتين هدول مثل السلاير اللي على هدول الفوسفاتات الكلوية واللي كانوا مجلسين بينما هدول اللي جوا مثل ما حكينا خلية الكبدية أيضا برجع أتذكر إنه أنا ما عم بحكي هون أنا بحاول أفهم بطريقة أخرى. الخلية موجودة وفيها ناس قليلين أداء بيزتوا فضلاتهم بزت الفضلات تبعهم. شو اللي بيحدد وين تروح الفضلات؟ على الدم ولا على الصفرة؟ والله طريقة التركيز. فكرت يعني اليوم لما يجيبوه اللي وراء اليوم بدي أعقبه وهذا العقبة بالسكرات. هاي الخلية اللي بيحدد مصيره هو الذوبانية مثل ما حكينا. الأكثر كرها للماء رح ينزل هون والأكثر محبة للماء رح ينزل هون وخاصة إذا كان وزنه
مخفف. المعطيات تقول أن ال ALT هو بروتين صغير وذوب في الماء وكميته عالية في الخلية الكبدية. تمام؟ هلا مثل ما حكينا في عندي نوعين من الأمراض، النوع الأول هو الانسداد. كنا شفنا من شوي بين الشباب إذا انسدت الصفراء شو راح يصير؟ راح تتراكم الصفراء تلتف حوالين الخلية وتصير الخلية عم تسبع فيها. فهم؟ برجع بذكركم مرة ثانية بالهيدروفوبيك انتراكشن أو الروابط الكارهة للماء. نعمل إيدينا هيك ونشدهم خزانين ونفتحهم بسرعة ونشوف الصوت اللي بيطلع بتسكريهم منين. بتشوف الصوت اللي بيطلع هذا هو الهاي. ونفس الشيء لما كنتوا تلعبوا بالمسطرة بالنشر وانت عم تنشط بتلاقي اشارات يطلعوا مع النشر ثانية. أو واحد فتيان راح يشوف صبية هيك يشوف شغلة يضبطون. هذا كله علم. الارتباط ما بين الجاما جي والالكالاين فوسفاتاز القلوية وغلاف الخلية الكبدية هو غلاف ارتباط هيدروفوبيك. يعني يكون على أشده كل ما خفت المي والبولاريتي للمحيط أو القطبية المحيطة فيها. تمام؟ هلا لما بينسد شو راح يصير؟ راح يحاط الغلاف بمواد موجودة بالصفراء. طبعا المواد الموجودة بالصفراء نحن أصلا الكبد قرنها بمركبات قطبية، وبالتالي شوي شوي الوسط حول الفوسفاتاز القلوي الفوسفاتاز القلوية والجاما جي تي شوي شوي ما عادش هيدروفوبيك. شو راح يصير بالارتباط بينه وبين الغشاء؟ وبالتالي راح تفلت من هون وتنزل على الصفراء. مسكين الخلية الكبدية شو تفكر حالها؟ انه ما عندها، وهي السبب بكل الكوارث. شو بتساوي؟ بتبعتهم لوين؟ على الغشاء، بهدوا بيروحوا. شو بتعمل مرة ثانية؟ وهكذا صار في عندي ذلك الالكالاين فوسفاتيز ترتفع بتراكيز عالية جدا مع الجاما جي تي في حالة الركود الصفراوية، الازدياد الصفراوي، وأي زيادة بالصفراء تحيط بالخلية الكبدية. تمام؟ طيب هلا طب بعد شوي بالاخر هذا بروتين ما هيك؟ والدنيا مسكرة قدامه بكل المحلات. شو بده يساوي؟ بضل هون لوين بيطلع؟ على الدم. شو راح يرتفع في الدم اذا في عندي انسداد او ركوده؟ الاثنين مش وحده لحالهم. اي ارتفاع لوحده لحاله ليس ركوده صفراويه ابدا. حطها ببالك. اي ارتفاع للفوسفاتاز القلويه لوحدها او الجاما جي تي لوحدها هو مش ركوده صفراويه. ان شاء الله يكون عنده مليون يا رقم. واضح الفكره؟ هي الآلية بصير يعني هي تفلت وهي ما تفلت، وانا حطيتهم بنفس البيئه او اثنيناتهم نفس الظروف ونفس الشروط، بصير؟ ما بصير. ولذلك ببلش بالذات. فاذا العلامه الاخباريه الرئيسيه لاي ركوده صفراويه هو ارتفاع اثنين سوا. في حالات ممكن ترتفع هيله واحده او هيله واحده. الفوسفاتاز القلويه بترتفع بكثير اسباب. رجعوا على الحيويه العملي بالقرن الماضي تلاقوا كيف اذا لساتها النور تبع الموجوده عندكم شارح لكم اياها بالتفصيل كل وحده واسبابها. حتى المشيمه بتعمل فوسفاتاز، الامعاء بتعمل فوسفاتاز قلويه، العظم الى اخره، كله ممكن يرفعوا لوحدهم. والجاما جي تي في اسباب اخرى ايضا ممكن ترفعها مثل الكحوليه واسباب امراض اخرى مختلفه بس على راسها الكحول. واضح؟ هلا نجي للحاله الثانيه اللي هي حاله الالتهاب، يعني تخرج. والالتهاب مثل ما حكينا له اسباب كثيره فممكن يصير تخرج. شو يعني تخرج خليه؟ يعني غشاء نزل تعلمكم راح بطل الغشاء وصار حر هيك وعمليات هيك نحن احرار. كل اللي جواتها بما فيها
الانزيمات بتبلش تنطلق فرحا، بس وين بدها تروح مسكينه؟ ما إلى غير طريق واحد اللي هو على الدم. ولذلك ارتفاع ALT هو الدليل على التخرج الخلقي. واضح؟ هلا ايمتى بيصير وقديش بيصير وكيف بيصير؟ طبعا هون ايضا البيليروبين رح يطلع باشكاله المختلفه اللي موجوده جوا الخليه الكبديه وتبلش الحالات المختلفه تظهر. تفضل. ما راح ترتفع كمان الفوسفاتات؟ سؤال ظريف كثير. تعال عندي. لا والله ما بدي اعذبك. ليك هدول ارتباطهم هيدروفوبيك، يعني هن اكثر قطبيه ولا اقل قطبيه؟ وبالتالي وين مصيرهم؟ بيروحوا لتحت ما بيرجعوا. في خليه ترجع تصنع غيره ما بيش يزيدوا. وين بدها تروح البيليروبين والصفراء الاخرى اللي موجوده فيها؟ يعني البيليروبين نفسه وين بيروح بالاخر؟ بتتراكم بشكل او باخر. بتتراكم وبتتخرج حتى جوات الخليه. يعني تنتبه على شغله انه انا ما فيني اقول انه الخليه الكبديه هي بيرفكت 100%. يعني مو تقدر تصنع هالقد بس ما تقدر تطلع الى هالقد، وبالتالي كلها بتتخرج. هي فيما يتعلق باهم الاختبارات اللي ممكن نشوفها من الشائعه طبعا اللي انتم بتشوفوها او تعرضوا لها كثير فيما يتعلق بامراض الكبد. في شويه اختبارات ظريفه. تفضل. الفكره بس اذا كان المرض في عندنا تخلف في الامكانات اللي هو مسكس ما بيطلع على الدم بينزل لتحت. تمام. اذا احنا عايز الايمان المرتفع يعني اكيد موجود. خلص نطلع وانا موافق اذا بدك. طيب في شويه هيك تحاليل ظريفه اخرى. تعالوا رجعوا انتم الاربعه. لا اذا متوجهين جيبوا غيركم. شو متوجهين؟ والله لا قول ايه؟ ولا قول ايه ما تقولش. قول فقط. طيب تعال نتخيل سوا نسيج الضم. اوكي؟ نسيج الضم هو خلايا وجواته الياف. تمام؟ وهذا النسيج الضم هذول هاي الخلايا تصبح في النسيج الضم. شو اهم شيء بالنسيج الضم؟ شو اهم مكونات النسيج الضم؟ الكولاجين. تمام؟ هلا الكولاجين له انواع كثيره مثل ما بتعرفوا اكيد حفظوكم اياها من وراء القطعه. انا ماني حافظها بس بهمني كم شغله هيك ظريفه فيها. في شيء بيكون مع الكولاجين، يعني انتم خدوتكم ليش متفقين طبعا؟ شحن؟ طب مين قال شحن؟ وين؟ بس سامعني. هلا اذا شحن ليش بس لا سمح الله يصير؟ اذا بدك علمنا نحكي، بدك حكي تلطيش من لطش. ليش وقت اذا شحن ليش وقت بصير معه اسهال وتشفاف بيروح اذا مش شحن؟ لأن الشحن ما بيروح بالاسهال. اوكي؟ فاذا الامر ما له علاقه لا بالشحن ولا بالبروتين، له علاقه بشغله ثانيه موجوده. شو هي؟ اللي هن الجلايكوز امينو جليكان اللي موجودين بالنسيج الضم واللي شحنتهم منهم الهيدرونيك واحد منهم. هاي الهيدرونيك. يعني هدول تنفض كمان الياف وهكذا. هدول شحنتهم شو؟ سالبه. بيجي لعندهم الصوديوم، بس يجي الصوديوم شو بيسحب معه؟ المي. فلهيك بيرتفعوا. واضح؟ إذا أهم بنية السياق اللي عم نحكي فيه، أهم شيء ببنية النسيج الضم هو ألياف الكولاجين والهيالورونيك أسيد. مش هيك؟ تعال نفوت على الكبد. هاي خلايا خلية بيناتهم نسيج ألياف ما في أظرف منه. تعال ايه انت ما في غيرك. طلع لي لورا. مين عمين طلع لي؟ عمين طلع لي لورا. وين الشاب اللي وراك؟ تعال. اي واحد اسمه لابس احمر. تعال. اثنيناتكم. والله لا يشمت حدا بحدا الا كل 10 سوا.
هي الياف، هي خلية والله وهي خلية، واللي بيناتهم شو اسمها؟ رامي و دعم انا بحب الوقت. الياف كولاجين او هيالورونيك الياف، وهون خلاص نصف سنة 1 2 3 لا هو طالب الولاية لا يولى. طيب شو يعني تليف وتشنع وإلى آخره من هدول القصص؟ قبل ما أدخل على التليف والتشنع، عادة ألياف الكولاجين كيف تتصنع؟ حدا بتذكر؟ تصنع على الخلية، برافو. في مرحلة بالخلايا صبايا لما جدكم شعركم هيك بالآخر وتطلع شيء يطرق، شو بنعمل؟ تضريب وسلاسل، بالاخر نقطع اخر سنتين، ما هيك؟ هلا لما بدك تضفر شغله شو بيعملوا؟ بيسكروا، شو بس؟ بدي شغله. اوكي؟ عادة اي ضفيرة لازم تتثبت وحدة من الجهتين، ما هيك؟ في تعمل ضفيرة بدون تثبيت جهة، انتوا لحالكم تثبت من جهة وتبلشوا تضفروا بالاخير وتربطوهم، ما هيك؟ بيبقى الذنب، صح؟ وإذا واحدة بدها تبيع شعرها شو بتعمل؟ كمان بتربط من فوق وبيبقى ذنب، بتقص من هون وبتقص من هون وبزت الذنبين وبيضلوا بالنص، صح؟ هيك بيعملوا الكولاجين، مظبوط؟ هدول اللي انكبوا شو كان اسمهم؟ تيرمينال بركات، صح؟ عم بحكي شيء حدا بيعرفوا شيء هذا الحكي؟ طيب إذا ما بتعرفوه فهذا هو في شيء اسمه تيرمينال بركات. ونفس الشيء في الهيالورونيك اسيد موجود بالنسيج الطعام. شو يعني تليف تشنع؟ يعني ببساطة هذه البنية المنظمة تصبح غير منظمة. يعني هلا إذا قلت لهم واحد يطلعوا من هالباب، يطلعوا بنظام وبهدوء واحد ورا الثاني، أنا متأكد إنه مستحيل يصير يعني، لأنه ما بنقدر نمشي نحن بنظام، فرح يصير شو؟ هجوم. طيب إذا وحدة حرام مش قادرة تتحرك بدها شو وقت الهجوم، شو بصير فيها؟ هيك بالعامية شو؟ لا بجوز ما تنزعج، غير قبل ما تنزعج شو؟ تنفعص، صار يفعصوها فعص. هلا لما بصير تليف أو تشمع، هي الخلايا والنسيج فعلا بيفعص الكولاجين والهيالورونيك اسيد. كان محلهم من احلى. انتبه وقت اللي عم يتليف الخليه، يعني نفقد الكولاجين عم يتحول لبنيه شاذه، الخليه شو بتعمل؟ بترجع بتصنع شو؟ كولاجين وبتبعته وبتقصقص، تصنع وبتبعته وبقصقص، وهذيك المرض مكان المرض التليف او التشمع عم يمتصهم ويلغيهم، وهذيك اللي بنضحك عليها، بتصنع وبتقصقص وبتبعد وبتزت التيرمينال بركات على جنب. بعد فترة رح يصير ما في مكان لهالالياف ولهالالياف، رح ينفعصوا ويزتوا برا النسيج الكبدي. لو بدهم يروحوا هيالورونيك ذواب بالمي وتيرمينال بيبتايد ذواب بالمي، وين بيروحوا؟ وهذين العلامتين هن الماركر لأي تليف أو تشنع كبدي. زيادة الهيالورونيك أسيد وزيادة التيرمينال بيبتايد تبع الكولاجين. هلا بضيفوا شغلة يحفظوها، النمط الثالث من الكولاجين، لأنه هو الكثير بالنسيج الكبدي. واضحة الفكرة؟ تمام؟ حدا له سؤال؟ حدا فهم شيء؟ تفضل. الدم شرحت لك اياها ليش بالدم؟ نرجع مرة ثانية لأنه كثير مهم تفهمها هيك. سكر الصفرة عم يزيدوا كثير، هون بده يروحوا على الدم، لما تخريب الصفرة مش مسكرة فبيروحوا بس موجودة.
بعدين شو كتر الزن شو بيعمل؟ كتر الزن بتعرف شو يعني الزن؟ لا. النق. طيب كتر النق شو بيعمل؟ خليك تطفش تترك الدنيا كلها. وهون نفس الشيء يعني كميات كبيرة عم تكبر وهي البولاريتي تبعها ولو قليلة، لأنه الدم مليان شغلات البولاريتي تبعها كمان قليلة وممكن. فعندي غير هالطريقة. كيف؟ ما قلت لك بتوصل لعندهم بتصير في التهاب. طبعا هيك عم بقول لك، لا مش بس هيك، يجوز بالنص يعني كم خلية ضعيفة وتعبانة تنفذ. لذلك بكره بس يعلموك في هذا الكبد تشخيصه، هلا ALT وال AST الريفرنس ريت تبعها من 5 ل 50، يعني واحد معه 150 مستحيل التهاب كبد. بقول لك حتى تقولي التهاب كبد صريح بتوصل للآلاف. في ناس توصل معه 20-30 ألف التهاب الكبد A. تمام؟ فلذلك هذه الارقام ما بحب ادخل بالارقام، بس تكونوا محددين لك رح تحت تحفظين الوسط كلها. تمام؟ هذا له سؤال شو؟ اي شيء مما سبق مما سياتي؟ اتمنى لكم التوفيق. اخر مره بنلتقي بالعمر الخير. الله